السلام عليكم. الله يبارك. 3-3 مشاهدينا الكرام، كيما رحنا سلام بي طيح les affaires باينه، هادو يبانوا des sportifs وماشي منا. والله جينا من تيزي وزو وليد خالد. الله يبارك. اميس خال ياك؟ تيزي وزو على جال سرير. امك العالي. انا جيت الى رمضان الى الحمد لله يا ربي. قول لي برك انتم مع عوايدكم شنو قلب اللوز تاع صالون صالون. نعم صالون. ولف ياك؟ ولف. Très bien. وهذا يعرف له لقوم. انا اللي يغلبني رمضان. معنا لا هي تشوف باش تشري داخل الحانوت. ما انا شو جيت نخدم صح، جيت شريته ما نكذبش عليك. لا. زيد تقول لي خو تما انت في تيزي وزو كاين اللي يبيعوا ماشي ما كاش. Mais حاجة مليحة، حاجة بنينه، حاجة وشنو هذا ولف. صح واش تقول الناس اللي يشوفوا فينا وناس تيزي وزو بالاخص، قولها لهم القبائليه. صحة رمضان نول، صحة فطور نول، وكل عام ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا. الله يهديك صح. ناس هضرت قبايلي هضرت عرب. هذا هضرت قبايلي. هضرت قبايلي. مرحبا يسوان. قول لي شيخ وانت اخويا صحة رمضانك. يا خويا صحة رمضانكم وصحة فطوركم. الله يسلمكم. وتقول الناس اللي يشوفوا فينا بالصحة والهنا ان شاء الله كاع الجزائريين. يعطيكم الصحة. Ça fait plaisir كي شفناك. تدري viva l'Algérie. تدري viva l'Algérie. يعطيكم الصحة. خوتي صحة فطوركم. تعيشوا.